عندي ثقة تامة فيها باللي تجبدوا تحت الارض ولا فوق الارض. Bon، الحملة هذه داروها، انا طاقاوني، ما على باليش، في تيك توك طاقاوني، لبيت النداء وجيت مع الكلبة ديالي، وعندي ثقة تامة فيها باللي تجبدوا تحت الارض ولا فوق الارض. يوروا لي بلاصة معينه، تسمى بلاصة هكذا معينه، باذن الله تشموا. يجيبوا لي تريكو تبو ولا basket تاعو، المهم تريكو ما يكونش ما غاسلو، يعطوه لي ويوروا لي البقعة والباقي عليا. ما راك تقول ان شاء الله باذن الله اليوم نلقاو رايد؟ ان شاء الله، ماذا بينا احنا. ماذا به. علاش جينا؟ انا قلت لك تجبدوا تحت الارض فوق الارض، وان شاء الله فوق الارض نجبدوها. تجبد، راني نرعش عباك، والله غير راني نرعش. داك وليدي وليت، هذاك شغل وليدي، ماشي شغل وليدي، وليدي وراح نحوس عليه على اساس وليدي. كيما شفت باباه ما قدرتش، والله ما قدرت. جينا لبينا النداء، وان شاء الله فيها خير ان شاء الله. برك البلاصة اللي يوروها لنا تكون الشك تاعهم كيما نقولوا 80%، 70% فيها خير. انا عندي ثقة في الكلبة ديالي روزا. ولازم تاني كاينه حاجة نقول les tiktokeurs يجوا بقوه، لازم يجوا، لازم هبه كيما نقولوا، وفيها خير ان شاء الله، نجيبوه باذن الله. انا مانيش رايح، لا عاود من بعد ندي صحابي نعاود نولي. دوك كي تعطي لها تشمها وبعدك نعطي لها الامر تاع cherche، cherche واش شمت، cherchez على واش شمت، فهمتني؟ مثلما رأيتم أعزائي المشاهدين، تم الاستنجاد بهذا الشخص وكلبته للعثور على الطفل المختفي ريان. كما ترون، أبوه تأمل خيرا في هذا الشاب. إن شاء الله يا رب العالمين سيتم العثور على ريان.